ما كتشوفوا الجزائريين خارجين فرحانين من خسر المغرب. كيضحكني هو المغرب كاعيكم، المغرب يفرحكم. الحماق على هاد البلاد. Normalement نتوما خصكم تفرحوا بشي حوايج كديروهم نتوما، اما المغربي كاعيكم مني هو كينجح ويفرحكم. من المغرب كتوقع عليه شي حاجة خايبة كتفرحوا نتوما، يعني الفرحة والنشاطاتكم المغرب هو المسؤول عليهم، فهمتي؟ ما كرهتوش تجوا عندنا البلاد تكون معنا، ما كرهتوش تكونوا partie من المغرب، ولكن لا. غير نقول لكم حنا راه ديما الجديد راه راجعين، فهمتيني؟ مشات الكان غيجي plan اخر ونوركو لكم على الكانصه عاوتاني تما، فهمتي؟ حنا غنوركو لكم على القلب، حنا وراكم. شوف حنا هو العقدة ديالكم jusqu'à la mort، jusqu'à نهاية العالم. غنرجعوا ونوركو لكم عاوتاني على الكانصه وتخرجوا تهضروا بين المروك المروك المروك. ما سيليناش، لحقاش حنا كنطيحو وكنوضو، كنطيحو وكنوضو، كنطيحو وكنوضو، كنتعلمو وكن évoluer و، فهمتي؟ ما كنحاضرينش شي وحدين يطيحوا باش حنا نفرحوا. Non، اللي كيفرحنا هو داكشي اللي كنديرو حنا، واللي كيكاعينا هو داكشي اللي كنسقطوا فيه حنا، فهمتيني؟ دابا انا كاعي حقاش المغرب خسر، ماشي كاعي حقاش نتوما ربحتوا. هذا هو الفرق بيناتنا، وحنا راجعين ونوركو لكم على الكانصه عاوتاني.